هاد le groupe مع مواسى العام اللي فات 80% قريب كلاساو deuxième، اللي ما خسرش في سطيف. كيفاش اليوم هاد le groupe malgré كاين les déchets، malgré كاين وكاين، نقولوا هاد le groupe la plupart des joueurs العام اللي فات قريب تكلاساو deuxième، وعلاش هو يلعب coupe la CAF؟ Si c'est pas un groupe، si c'est pas une équipe، c'est une équipe quelconque. Parce que المشاكل طاحوا على الفريق، les résultats ما كاش، نوليو نجبدوا الاخر. دوك نقول لك l'équipe elle est 100% meilleure dans tous les postes، نكذب عليك نقول لك non، mais y a du travail à faire. Y a كيما يقول لك بالك كاين غلطات حنا نصلحوهم، حاجة اللي ما ودوكا on a كيما يقول لك on n'a pas le choix. عندنا 3 mois، 3 mois et demi نخدموا بهذا ال groupe. وانا الحاجة اللي ندومونديها، parce que la plupart هنا تاع الصحافة نعرفكم، لازم انتم تعاونونا يا خاوتي، parce que ولا كان un conflit مع un journaliste ولا الاخر، on est en train de détruire هذا ال club. وانا le message نمدو للصحافة parce que on est là، ما عندناش كيما نقول لك la baguette magique. انا ومراد déjà la mission كي قبلناها c'est par amour ال club هذا، parce que مدلنا بزاف وعطانا الاسم وطلعنا العلالي، راك فاهم، par amour و par conviction للغاشي و la région. Je pense باللي ce qu'on a fait de venir في المشاكل، je pense déjà c'est un courage، parce que راح تقابل une région، c'est pas تيزي وزو، c'est un symbole تاع la Kabylie اللي تمدلو الفرحة، و ça sera كيما يقول لك avec l'aide de tout le monde. الهيبة الهيبة، انا اللي يهمني انايا c'est الهيبة، la personnalité تاع هذا ال club هذا اللي عنده une histoire كبيرة. و je pense après كيما يقول لك JSK toujours، باش نقول لك انا JSK نخلينا برك نفريوها هاد les 3 mois، 3 mois et demi، العام الجاي ولا كنا كيما يقول لك في الاخر انا مراد ان شاء الله on va penser autre chose، parce que JSK باش نقول لك ما تلعبش les titres نكذب عليك. JSK c'est un club de titres، وان شاء الله tous les ans، وان شاء الله بربي ربي يقدرنا ان شاء الله JSK ما كاش منها JSK ما تلعبش les titres. Tout بعد tout dépend كيفاش la gestion، كيفاش نجيبوا les joueurs، كيفاش نخيروا le groupe، كيفاش نخدموا، كيفاش نعملوا avec les moyens، avec الاخر اللي نقدموا نافونسيو. Mais je pense باللي la seule chose elle est importante c'est le championnat، de se baser pour هاد نخرجوا هاد l'équipe من المأزق ان شاء الله، و après on va discuter sur d'autres choses. اللي دوكا انا pour moi انا les supporters كي شفتهم فرحانين، c'est كيما يقول لك هذيك هي الفرحة الكبيره، parce que la qualification elle est importante، mais pour moi l'équipe كيما يقول لك مازال الانضباط في العام اللي نقدروا نوصلوا ان شاء الله. وضعية عسله مع الملك. وضعية عسله يا خويا، كيما يقول لك كان غايب، لا كان غايب في حصتين، قال لك راني مصاب، جا هدرنا معاه puisque ما جاش الاخر، درنا confiance في un gardien، و nul n'est indispensable dans une équipe. ميسي ما راهوش au-dessus du Barça. كاين فريق ويجيو اللاعبين، يجيو معاهم المدربين، يجيو معاهم الطاقم الطبي، وكان نخدموا لمصلحة الفريق. ولا شفت انت joueur يربح لك équipe جيبه لي.